السلام عليكم أزول فلاون، تعرفون دائما أطالبكم بشعارنا الخالد الله الوطن الملك. دائما في مسلسل ترتيق المرارة المهتوك العرض أو لا المغبون والحمرة والبعرة ديال دولة بوسعادة. بعد الإعلان بالاستثمار بأكثر من 14 مليار دولار في مجال الطاقة والكهرباء في المملكة المغربية الشريفة، وفد إماراتي رفيع المستوى يزور كل من النيجر والمالي ويلتقي مع القادات الدولتين ويوقع اتفاقيات في المجال الاجتماعي الاقتصادي والعسكري. شبه الجزيرة الكرغولية في عزلة تامة، وزاد جبدات عليها ما يسمى هي تسميه الدويلة. ها انتم غتشوفوا الدويلة اش غدير لوالديكم. ودائما شعارنا عاش الملك، الله الوطن الملك، وسير انا جاي.